السلام عليكم كبار وصغار، مرحبا بكم نساء ورجال. معايا انا مريم من قناتكم بونيدي. اليوم ان شاء الله الفيديو تاعنا راح تكون حول مشترياتي من لو سيت jumia.dz. انا هذا لو سيت يعجبني بزاف تو سامبلومون باسكو فيه بزاف نقاط ايجابيه، اهمهم انه التوصيل يكون حتى الباب الدار. حاجه الثانيه انكم ما تخلصوش حتى تستلموا الشيء اللي كومونديتوه، وفتره التسليم فريمون قصيره جدا. حاجه اللي مهمه تاني بزاف انكم تقدروا ترجعوا الشيء اللي كومونديتوه في ان ديلي دو 7 جور من نهار الاستلام. هادشي يعني فريمون تري براتيك ويسهل لا في تاع لي بيرسون اللي ما عندهمش ربما الوقت ولا ما يقدروش يديروا شوبينغ ريالمون. دونك سي فريمون كيك شوز دو تري براتيك، سورتو كو لو سيت بروبوز اون تري لارج غام دو برودوي، يعني كاين كلش. الشيء اللي تحوسوا عليه راحين تلقاوه على هاد لو سيت. الشيء اللي ما يعجبنيش بون نقاط سلبيه انهم ما يديروش اون ليفريزون تاع كاع لا كوموند في نهار واحد، يعني تقدروا ديروا اون كوموند في لو ميم جور ما يقعدوا يجيبوا لكم ربما بالحاجه. هذا دونك لو بوين نيجاتيف. حاجه واحده اخرى انه لي ليفرور جامي ما يكون عندهم الصرف، دونك يفو توجور بونسي ا بريفوار لو مونطون اكزاكت تاع لا كوموند ديالكم. ودركا اللي راهو حاب يشوف واش شريت من هذا لو سيت، ما عليه غير يكمل لا فيديو جوسكا لا فان. انا يا البنات في خاطركم وعلى جالكم ما حليت حتى حاجه من واش شريت، قلت لا نستنى حتى ندير لا فيديو ونحل كلش مع حبيباتي. ودركا يلا يا البنات تبعوني. اول حاجه شريتها من هاد لو سيت هما des organisateurs de sacs. Donc on va voir وشنو هما les organisateurs de sacs لي في. انا كنت نحوس عليهم منذ مده وحقيقه في لي ماغازان ما لقيتهم غير sur هاد لو سيت، donc j'ai pas hésité خديت منهم. C'est quoi des organisateurs de sacs؟ Eh ben tout simplement هما des petites pochettes هام لي كيفاش يجيو. ها هما سي دي بوشيت يتحطوا داخل لو ساك و ils vont organiser le sac ديالنا، باسكو هما اصلا فيهم بلان دو بتيت بوش بلان دو بتيت بوشيت باش نحطوا دوزاننا. الشيء اللي مليح فيهم انهم ils vont organiser le sac، يعني ما نحطوش دوزاننا هكذاك مرمي داخل لو ساك ديريكتومون. والشيء الثاني ils vont protéger لو ساك من انه يتوسخ ولا تسيل فيه كش حاجه ولا يتوسخ ربما بلو ماكياج ولا. المهم دونك هادوما ils sont vraiment très pratique. وقلت لكم يا البنات ما لقيتش منهم في لي ماغازان، لقيت دونك غير سور لو سيت هدايا تاع جوميا اي جون اي بري. وهاملي كيفاش يجيو. انا خديت هذا باللون البوردو والسعر ديالو دونك 79900. لي فري دو ليفريزون 20000 وصافي ان توتال دو 999 دينار يا البنات. خديت يا حبيباتي توجور دونك لو ميم برودوي، يعني لو ميم اورغانيزاتور دو ساك برك دون اون اوتر كولور. هاد المره خديته في اللون البرتقالي. هاولي كيفاش يجي. فوالا دوك نزيد نفتحو باش نوريه لكم. هاولي كيفاش لا ميم شوز، سي اكزاكتومون لو ميم برك في اون كولور ديفيرونت. الشيء الوحيد اللي ما فهمتوش انه السعر ماشي هو نفسه، يعني لو بوردو اللي وريته لكم مع هذا الاورانج ماغريك سي يعني لو ميم برودوي نفسه، لكن السعر مختلف كما راكم تشوفوا لهنا. هذا 84000 مع لي فري دو ليفريزون 20000 اي سا دوني ان توتال دو 1040 دينار، يعني 104000. وباش نوضح لكم يا حبيباتي الاستعمال ديالهم هادوما لي زورغانيزاتور دو ساك هاملي كيفاش يجيو. يعني نحطوا كامل دوزنا فيهم. انا هنا راني حطيت فريمون العجب، قدر يرفد لي كلش، يعني الماكياج البارابلوي الريحه ديودورون، المهم enfin tout ce dont j'ai besoin dans mon sac. ومن بعد ما علينا غير ندخلوه في لو ساك، سورتو كي يكون عندنا مثلا ان ساك هكذا شغل ماشي شاد روحو ولا ساعد فريمون. فوالا شوفوا كيفاش يجي يا البنات. اي اوب رانا حطينا كامل دوزنا في لو ساك ديالنا. فوالا كيفاش يجيو يا حبيباتي. سي فريمون تري براتيك انا جو en même temps كيما قلنا سا بروتيج لو ساك باش ما يتوسخش و فوالا. En même temps les filles c'est vraiment
hyper pratique للمعجزات كيما انايا دونك اللي يعجزوا باش يبدلوا لي ساك تاعهم à chaque fois et tout et ben بهاد l'organisateur de sac ça va être très très facile de changer de sac ما عليكم غير ترفدوا l'organisateur ديالكم وترفدوه تحطوه من sac الsac c'est vraiment hyper facile ça va vraiment nous aider à changer de sac très très facilement. Allez, au suivant. خديت من عند جوميا toujours.dz on va voir ensemble راح نحل لو sac كيما راكم تشوفوا قدامكم يا البنات donc on va découvrir كامل كيما رانا ensemble et en même temps خديت هاد l'organisateur de maquillage ولا de bijoux المهم عنده استعمالات عديدة وانا هذا شحال وانا حابة نشري منهم علي جو مسوي دي هاد المرة جو باس ما كوموند وعلاش باسكو ما نكذبش عليكم لي في لقيتهم في لي ماغازان في ان ماغازان في بني مسوس دايوغ لقيتو 170,000 باغ كونطخ هنا جو لي بايي ان بو موان شير دونك كي لقيتو موان شير سور جوميا علي جو مسوي دي جو لو كوموند وهو هاولي كيفاش يجي فريمون لو ريزولتا تاعو عجبني بزاف ما ندمتش اللي خديتو دونك جاي فيه هكذا دونك دو بيس هاي ليك لا بيس الاولى دونك كاين وين نحطو لي روج ا ليفغ الماكياج الحاصل كاع الاشياء اللي نقدروا نستعملوهم كل يوم ولا المهم وكاين لا سكوند بيس اللي هي جايه عباره عن دي تيروار انا خديت هاد لو موديل تاع لي 3 غران تيروار باسكو كاين بلان دو موديل كاين وين يكونوا لي تيروار يعني على زوج يعني صغار ولا مي بون انا جي بريفيري هاد لو موديل تقدروا تحطوه كيما راكم تشوفوا فيه دركا يعني اون بيس كومبليت يعني تحطوا لي تيروار وفوقهم لو دوزيام كومبارتيمون ولا كل كومبارتيمون وحده هذا الشيء كيما تحبوا نتوما بالنسبه للسعر يا البنات دونك هدايا السعر تاعو كان 139,700 لي فري دو ليفريزون 14,000 ولو توتال 153,700 فوالا وراني هنايا راح نوري لكم كيفاش استعملتو بون بروفيزوارمون يعني سيتي جوست بور فو مونطري لو ريزولتا ابري نشوف كيفاش راح نستعملو ديفينيتيفمون دونك فوالا كيما راكم تشوفوا لهنايا انا استعملتو اكزاكتومون كيما يوريو في لا فوتو دونك حطيت دو ماكياج من الفوق لي روج ا ليفغ ديالي الماكياج هكذا تاع تو لي جور فوالا دونك نون سولمون سي ان اورغانيزاتور و تاني فريمون يعني كيما نقولوا سي جولي ا بوزي سور سا كوافوز ولا دونك ça fait un peu les deux une décoration en même temps un organisateur دونك هاوليك هدايا من الفوق وعندنا بيان سور لي 3 تيروار اللي شفتوهم وانا هنايا دونك دون لو بروميير راني حاطه encore du maquillage في لو دوزيام راني حاطه لي مونطر ديالي ça va être vraiment pratique le matin pour choisir la montre تاعي ولا bon وفي لو troisième راني حاطه هكا des petits bijoux mais bon قلت لكم c'est provisoire juste pour vous montrer le résultat après on verra ce qu'on va mettre dedans يعني نهائيا voilà définitivement وهاوليك الشكل ديالو كي نحطو كل يعني جزء وحده voilà دونك on a le choix يا اما on va assembler هادوما زوج قطع كيف ولا نحطو كل قطعه وحدها هاد الامر يعود لكل وحده او سويفون البنات الوغ واش زدت خديت من عند جوميا اي بان خديت واش خديت on va voir الوغ خديت يا البنات هذا لو ديستريبيوتور دو كوتون تيج فوالا شوفوه معايا هو جاي صغير ها هو ليك كيفاش يجي وفرانشمون ما ندمتش عليه باسكو اكزاكتومون كيما شفتو كيما جابوه لي يعني فريمون لو ريزولتا نو ما با ديسو لا ماتير ديالو سي اكزاكتومون لا ميم ماتير كو هذاك لورغانيزاتور اللي شفناه يعني لورغانيزاتور دو بيجو اي دو ماكياج دونك يصلحوا ميم يكونوا يعني انصامبل هكذا سور لا ميم ايتاجير ولا دون لو ميم بلاكار المهم سا فير جولي وهاوليك الحجم ديالو وكيفاش يجي وعنده الغلاق ديالو هكذايا فوالا ها هو لو ريزولتا ديالو انا جي تروفي كو سيتي مينيون كو سيتي بو سا فزي بريزونطابل خير ما نحطو لي كوطون تيج يعني في الباطه اللي نشروهم فيها يعني هادوك لي بواطون بلاستيك ولا جي تروفي كو سيتي بوكو بلو بريزونطابل في هاد لو جور دو بوتي ديستريبيوتور السعر تاعو 83,000 لي فري دو ليفريزون 14,000 اي لو توتال دونك 97,000
وهاولك لو ريزولتا فينال يا البنات كيفاش يجي اون فوا كي نعمروه بلي كوطونتيج. انا جو تروفي كو سيتي بو. فوالا دونك هنايا من الفوق نعمرو لي كوطونتيج وهو من التحت دونك يفا ديستريبيوي ا شاك فوا كل ما نجبدو هو يديستريبي. فوالا فوالا. On passe au suivant يا البنات. دونك واش خديت حاجه واحده اخرى. Eh ben on va le voir tout de suite. خديت toujours في la même gamme un distributeur de coton disque وهاوليك معايا. Donc on va dire que بلا ما فقت درت une série, voilà, parce que la matière diallo kiff c'est exactement la même matière que le distributeur de coton-tige ou l'organisateur de maquillage ou تاني même le couvercle diallo donc تشوفوه معايا c'est exactement le même que celui du distributeur هذاك تاع الكوطونتيج. دونك ولا غير بلا ما فقطه فريمون c'était pas fait exprès mais النتيجه طلعت comme une série يعني تحطوا كامل كيف وهاوليك النتيجه ديالو هاد لو ديستريبيوتور دو كوطون ديسك فريمون الشباب تاني بزاف عجبني. فوالا tout simple. والسعر ديالو يا البنات هو 118000 لي فري دو ليفريزون 14000 اي لو توتال دونك 132000 وهاوليك لو ريزولتا فينال ديالو كي نعمروه بلي كوطون ديسك. Moi je pense que le résultat راح يكون vraiment شباب surtout كي يتحطوا كامل كيف في le même placard ou la même armoire. المهم ça va être joli. allez au suivant. واش زدت خديت تاني يا حبيباتي؟ خديت هاد المره دونك للنشير دونك للدار خديت هاد لو سيش لانج لي في بون مازال ما جربتوش كي نجربوه راح نعطيكم اكيد رايي فيه مي هكذا يعني دو بريم ابور بان لي بلي فريمون حاجه شابه بزاف باسكو سي تري براتيك. دونك يجي افيك دي فيس هدايا سي ان تروك ا فيسي في لو مور دونك يجي هاد الجزء يتفيسا في لو مور وعنده يعني خيوط من الداخل تحلوهم وتعاودوا ترجعوهم كي تكونوا كملتوا النشير تاع الحوايج ديالكم. دونك من هنايا يتلصق في الحيط بهادو ما لي فيس كيما قلنا و دونك من هنايا تجبدوا يا حبيباتي الخيوط تاع النشير ديالكم كي تكونوا حابين تنشروا. فوالا راني نوري لكم ها هما لي في فيه 5 خيوط كل خيط فيه 4 متر دونك ça vous fait un total de 20 متر تاع نشير سي فريمون يعني انورم. وكي تكملوا يا البنات اوب يعاود يولي البلاستو دونك ما يقعدوش هكذاك الخيوط يعني في البالكون ولا في اللوجيا. المهم كي تكملوا اوب تعاودوا ترجعوه ويقعد برك هاد لابارتي معلقه في الحيط. فوالا خديت تاني هاد le petit outil de cuisine يقطع les concombres يقطع هكذا les légumes pour faire joli pour décorer les salades ديالنا ولا. voilà c'est une trancheuse de légumes. voilà تعطينا النتيجه هذه اللي راكم تشوفوا فيها. السعر تاعهم دونك لا ترونشوز دو كونكومبر دير 22900 لي فري دو ليفريزون 13000 اي سا في ان توتال دو 35900 لو سيش لانج 290000 لي فري دو ليفريزون كيف 13000 اي لو توتال 330 دينار. فوالا عفوا. suivant les filles alors toujours في سيش لانج خديت انا هاد لو سيش لانج نظن انكم كامل شفتوه يا اما في الحوانت ولا سور جوميا باسكو فريمون راهو داير حاله. انا البنات كي شفتو عجبني فريمون بزاف. علاش؟ باسكو جي بونسي بلي ما راحش ياخذ بلاصه في البالكون سورتو اللي عندهم لي بوتي بالكون ولا يعني ما كاش بلاصه وين يحطوا هذوك لي سيش لانج تراديسيونيل. شتو هذوك لي سيش لانج تاعنا تاع زمان يعني كي نحلوهم ياخذوا مساحه كبيره في البالكون يعني كاريمون يشد لك كاع المساحه تاع لو بالكون. هذا باغ كونطخ الشيء اللي عجبني فيه انه يعني الكبر تاعو جاي بالطول. شوفوا لي ديمونسيون ديالو البنات ها هما سور لا بواط ديالو. دونك انا عجبني لو فات لي ما جايش يعني ياخذ مساحه بالعرض راح ياخذ مساحه بالطول دوكو ما راحش يديرونجينا بزاف مثلا في البالكون ولا في اللوجيا ديالنا. وهاولي كيفاش يجي سور بليزيور ايتاج. فوالا
انايا خديته في لو بلو كلير و لا ماتير تاعو اينوكس. كاين اون بلاستيك كاين اون اينوكس والسعر يختلف من واحد لاخر. هاوليك واش يقدر يرفد. كاين وين نعلقوا لي سانتر كاين وين ننشروا. دونك انا جو لي تروفي براتيك. مازال ما جربتوش لي في. كي نجربوا ان شاء الله راح نعطي لكم رايي فيه. وهاوليك كيفاش يكون وهو مغلق يعني تاني ما ياخدش مكان. السعر تاعو 770 الف. هذا لا فاكتور تاعو بحرتها يا البنات. الي اون باسو سويفون. ما كاش واقيلا سويفون يا البنات. خلاص معليش يا حبيباتي فيها الف بركه. انا نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تكون عجبتكم واستفدتوا منها. سي سي لو كا ما عليكم غير ديروا لي جيم تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيه باش يلحقكم ان شاء الله كل جديد. نتمنى منكم تاني انكم في التعليقات كامل تعطوني رايكم في المشتريات ديالي. انا نضرب لكم موعد في الايام المقبله. ديسي لا تهلاو لي بزاف بزاف في روحتكم. تبقاو على خير وباي باي يا حبيباتي.